السلام عليكم أساتذة الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. اليوم إن شاء الله غادي نديرو هاد لو troisième travail. غادي نحاولوا نغياليزيو بإذن الله. Alors l'application اللي عندنا une application de conversion de devises. Alors قبل ما نبداو في l'application غادي نشوفوا هاد الانترفاس ونحاولوا نشوفوا اشنا هما les composants graphiques اللي مستعملين في هاد الانترفاس. مزيان بإذن الله وبسم الله. عندنا لا بروميير شوز عندنا هاد كونفرسيون دوفيز. كونفرسيون دوفيز اللي مكتوبه هنايا ما هي زون دو تكست ما هي لابيل. الوغ هاد كونفرسيون دوفيز هو لو نون نتاع ليكرون اللي حنا فيه دابا. غنشوفو منين نبدلوه. دونك هاد كونفرسيون دوفيز ماشي لابيل ماشي زون دو تكست. ندوزو عندنا تابي لو مونطون اون اورو ا كونفرتير. دونك هذا غادي تكونوا عرفتوه سي ان لابيل. من وراه عندنا واحد لا زون اللي ليوتيليزاتور غادي يكتب فيها لو مونطون اون اورو. دونك سي اون زون دو تكست. اون فاس ليها عندنا لو مو اورو. دونك هنا سي ان لابيل. عندي زون دو تكست اون فاس ليها لابيل. من بعد تابي لو تو دو شونج اورو ديرام. دونك هذا لابيل. من وراه عندنا زون دو تكست. Après هادشي عندنا لو بوطون convertir. عندنا لو مونطون correspondant en dirham et label. عندنا هاد لا بارتي جون اللي غيبان فيها لو مونطون converti label. وعندنا اش دي من وراها ان اوتر لابيل. مزيان. اذا نمشيو لابليكاسيون. دونك كريي هاد لو بروجي. لوتر حيت لا سيسيون محلوله بزاف. دونك واش تكريا ولا ما تكرياش؟ نو ما تكرياش. بروجي nouveau projet la même projet commencer un nouveau projet travail 3 page 30 ok voilà. alors هذيك لا بارتي اللي هضرت عليها قبيله اللي مكتوبه فيها كونفرسيون دوفيز هي اللي مكتوبه فيها دابا هنايا سكرين 1. الوغ قبل ما ندير حتى حاجه هنايا لو سول كومبوزون عندي هو سكرين. سكرين حتى هو عنده دي بروبريتي ديالو اللي هو ليكرون. غادي نشوف لو تيتر ديالو. فوالا ها هو لو تيتر. دونك هنايا سكرين 1 الا كتبت كونفرسيون devise les 3 points de suspension ها هي تكتبات هنايا. دونك بحال اي كومبوزون اخر عندنا هنايا لي بارامتر ديالو باش نريغليو. دونك اكسونتير كولور اكسيتيرا لا كولور دو فون اون ايماج الا بغيت نزيد واحد لو لوغو. الوغ شنو اللي مهم هنايا كاينه واحد لانيماسيون تاع سكرول سادير ليكرون كنقدر نديفيليه للفوق ولتحت سينون تيكون ان ايكرون فيكس. فين هي شي حاجه ما بانتليش دابا. دونك كاين واحد لو بارامتر باش ليكرون يكون هنايا لانيماسيون دوفرتور. فوالا ها هي لا كاز هنايا ديفيلون. الا بغيت ليكرون يكون ديفيلون دونك سيتادير بحال التليفون تنديفيلي ليكرون تيكون ليكرون لارج وتنشوف لو كونتوني اللي لتحت اكسيتيرا. خصني نكوشي هاد ديفيلون. بون لي زوبسيون غنخليكم تكتشفوهم حتى انا راهي تنكتشفهم وصافي. دونك نرجعوا عندنا واحد لا زون دو تكست طابي لو مونطون ا كونفرتير. الوغ غادي ناخذ لابيل نخرج هادي من هنا غادي نحاول ندير بحال ما هكا. الوغ لو لابيل هنايا غادي نمشي لا بروبريتي تكست ديالو وغادي نكتب لا فراز طابي لو مونطون اون اورو ا كونفرتير. فوالا مزيان. دونك هنايا لي بروبريتي كما شرنا لهم ديك المره الا بغيت نبدل لا كولور دو فون انسي دو سويت. من ورا هاد لو لابيل عندي زون دو تكست. دونك زون دو تكست ها هي وقدام هاد لا زون دو تكست بغيت نزيد ان اوتر لابيل. دونك ناخذ لابيل
ونحطوه هنايا هاد لو لابيل غنكتب فيه اورو. فوالا التكست مزيان. الوغ الا حاولنا نديرو هاد لابيل اون فاس لا زون دو تكست ما يمكنش. دونك كيما قلنا في الفيديو اللي قبل بان ابي انفانتور تيكلاسي لي كومبوزون فيرتيكالمون واحد تحت من واحد. الا بغيت نديرهم اوريزونتالمون واحد اون فاس لواحد خصني نزيد واحد لا ديسبوزيسيون. دونك لا ديسبوزيسيون هما هادو اللي كاينين. غناخد arrangement horizontal غادي نجي لي بروبريتي ديالو نعطيه لا لارجور remplir l'écran باش يشد ليا l'écran كامل مزيان. غناخد هذا وناخد هذا. دونك لوجيكمون هنايا هذا غادي خصو يكبر. الوغ الحاجه اللي غادي ندير هو غادي ندير لا لارجور لا زون غنعطيها 80% من l'écran وهاد اورو غنعطيها لو ريست اللي هو 20% من l'écran. فوالا. Alors, من بعد عندي zone de texte label. Zone de texte, نرجع l'interface utilisateur, ou là plutôt l'inverse, label et zone de texte. Donc, le label, غادي fait taper le taux de change. Taper le taux de change, entre parenthèses, euro. Alors, le symbole de هنايا راه غير 2 tirés ou la moins tiré نتاع 6 ou le symbole supérieur. Dirham, 2 points. Voilà. Mon aura hado, j'ai le bouton convertir. Donc, un bouton convertir. Donc, le texte là, se fait convertir. Deuxième, j'ai label, label, label. Label. Donc, les deux labels prochains, on va dire qu'on offre 9 stars. Alors, il faut que je pense à ajouter avec le arrangement horizontal. La largeur remplir par an. Au فوسط منه غادي ندير جوج تاع لي لابيل. ها اللابيل الاول ها اللابيل الثاني. الوغ بور لو دوزيام لابيل غادي خص نكتب فيه ديغام. دونك هادو غندير لهم بحال هذاك اللي قبل منه ستادير غادي نعطيه في 20% في لا لارجور. وهاد لو لابيل اللي غيكون فيه لو كالكول غنعطيه في لا لارجور 80%. مزيان. غادي نعطي لهذا اون كولور دو فون جون ولا اورانج. و لو تكست اللي فيه غادي نمسحو. ملي غادي نمسح لو تكست لو لابيل غادي يتجمع غادي يصغر ما غاديش يبقى تقريبا حيت ما فيه حتى كونتوني. دونك انا خصني نعطيه واحد لا هوتور. دونك انا خصني نعطيه واحد لا هوتور. دونك غادي نعطيو اون بوتيت هوتور. دونك هادي سي موديفيابل على حسب لا طاي تاع لو تكست اللي غادي تافيشيو. الوغ واش نسيليكسيوني عندي لابيل نو نسيليكسيوني تو. الوغ لا هوتور غادي نعطيه باغ اكزومبل 16 بيكسل. اوكي فوالا تنشوفو ابخي واش سي سوفيزون. دونك فوالا هادي هي الانترفاس مزيان. شنو هما لي زيليمون في هاد الانترفاس اللي غادي نحتاج في لا بارتي كود كوم سا نعطيهم ان نو كيما شفنا ديك المره باش نديفيرونسي بيناتهم. دونك الحاجه الاولى اللي غنحتاج هي هاد لا زون هنايا لحقيتاش لوتيليزاتور غادي يكتب فيها واحد لو مونطون. الحاجه الثانيه اللي غادي نحتاج هي هاد لا زون حتى هي. دونك غادي يكتب فيها لوتيليزاتور لو تو. الحاجه الثالثه اللي غنحتاج هي هاد لو بوطون. والحاجه الرابعه اللي غادي نحتاج هي هاد لا زون. دونك عندي زون دو تكست زون دو تكست. دونك خصني نعطيهم دي نو باش نعرف اشنا هي هاد لا زون واشنا هي هاد لا زون. خصني هاد لو بوطون تا هو نعطيه ان نو واخا عندي هنا بوطون واحد ولكن من الاحسن نعطيه ان نو. وعندي هاد لو لابيل. دونك هادو كاملهم خصني نسميهم. دونك هادي رونومي. دونك بيسكو سي اون زون غنسميها زون اش زون مونطون. دونك هادي سي لا زون كي فا كونتونير لو مونطون. هاد السميه هادي غنستعملها في لو كود. عندي هاد لا دوزيام زون رونومي غنسميها زون تو. هي اللي غيكون فيها لو تو d'échange. هذا c'est un bouton. Alors pt convertir. وهذا c'est un label. Donc هذا le label c'est affichage résultat. Donc label
affichage le résultat. Bien. OK. Alors le bouton شنو تقريبا دونك هذا وهذا تيبانوا قد في l'application. Donc هنا عطينا 80% حتى هذا غادي خصنا نعطيه 80% باش يكونوا قد ولو بوطون كونفرتي حتى هو غادي نعطيه في لا لارجور 80% 80 بيكسل باردون 8% ماشي بيكسل فوالا دونك هذا نعطيه 80% وهذا لا لارجور حتى هو 80% وهاد لا زون خلاص راه عطيناها 80% سي اوكي فوالا maintenant غادي ندوز لا بارتي بلوك دونك لو كود le lancement ou le point de départ نتاع le code هو ملي l'utilisateur غيكليكي على هذاك le bouton convertir donc convertir quand le bouton convertir est cliqué qu'est-ce qui va se passer ملي غادي نكليكيو على le bouton convertir غادي نمشيو la zone montant et on va récupérer ce qu'il y a dans la zone montant la propriété texte ديالها et on va récupérer ce qu'il y a le taux, le label taux, oui, plutôt la zone taux, ce qu'il y a la propriété texte. Donc, on il y a la zone montant, donc la propriété texte, il y a l'utilisateur a du compte la propriété texte de la zone montant. La zone taux, l'utilisateur il va être stocké la zone taux point la propriété texte. Donc, pour convertir, on va les multiplier. Ou le résultat de la multiplication, c'est le label. Donc, le label, donc, on va changer la propriété texte. On va changer le résultat de la multiplication. Donc, on va les maths, on va multiplier. Donc, multiplication le montant مع le taux وهذا الشيء قلنا غادي خصو يكون في label affichage donc label affichage ها هي mettre في label affichage la propriété texte le résultat de ce calcul voilà. Alors d'abord, on va connecter le téléphone, on va scanner l'application, on va scanner le code QR. Alors pour connecter le téléphone, c'est simple. On va le connect, compagnon AI, qui a le code. On a déjà téléchargé le compagnon sur le téléphone. Alors l'ishara faqat rah تخدم في iPhone ولا في iOS ولا في iOS ولا Android pardon. Le compagnon AI2. Donc on a connecté l'application, on la connecte. Alors voilà, الملاحظة الأولى هو أنه la première zone de texte ou la deuxième zone de texte ما مسحتش le texte nuance donc بقى par défaut عطيني nuance pour zone 1 nuance pour zone 2 alors شفنا la propriété nuance نتاع la zone de texte donc هو واحد le message اللي تيكون مكتوب في la zone de texte une fois l'utilisateur تيكليكي و تيبدا تيكتب هذاك le texte nuance تيمشي donc هذا c'est une chose à modifier soit غادي نكتب فيه شي حاجة pour indiquer davantage à l'utilisateur par exemple ici le montant en euros ou ici le taux de change euro-dirham ou l'ensemble باش ما يبديش هذا le message donc غناخذ les valeurs اللي كاينين في المانيوال باش يسهلوا عليا الحساب donc 250 où le taux de change c'est 10.68 convertir donc ça donne bien 2670 donc maintenant la première exécution عندي جوج لي remarques la première هي ان هذيك لا زون affichage صغيره شويه دونك غادي نزيد لها في لي بيكسل deuxième remarque هي ان لو ريزولتا خصو يبان aligné à droite donc هنا لو ريزولتا بقى عندي aligné à gauche à part ça rien à signaler donc نعاودو نتلاقاو في البيس السلام عليكم الوغ هنايا رجعت زدت واحد لا بتيت موديفيكاسيون في الكود اللي بغا نعطيه الكود من بعد مرحبا ولكن بغيتكم تحاولوا تفكروا فيها وشوفوا الى استطعتوا تكدوها دونك هنايا الى مثلا في لو مونطون l'utilisateur a bien saisi le montant à convertir donc l'utilisateur كتب 250 ودار convertir directement تعطى un message comme quoi il faut remplir les deux zones donc veuillez remplir les deux zones montant et taux
نفس الحاجة إلى l'utilisateur مثلا دار l'inverse c'est-à-dire عمر لا زون نتاع لو تو 10 والاشاره فقط هنايا راه فيرغول ما خداماش غادي خصكم ديروا بوين دونك هنايا فيرغول ما خداماش الا درت 250 ودرت فيرغول ما تيديرش لا كونفرسيون تعطي اون ايرور في اب انفنتور تعطي اون ايرور في اب انفنتور الوغ لوريجين تاع هاد ليرور سامبل هو لو سيستيم دانوتاسيون تاع لي نومبر كاين لو سيستيم جو بونس امريكان تيستعملوا لا نوتاسيون تاع لي نومبر ديسيمو بوين donc 10.68 et je pense le système européen ما عرفش انا دوله بالضبط كتستعمل لا فيرغول دونك هنايا سي جوست لو سيستيم تاع لا نوتاسيون تاع لا بارتي ديسيمال دونك هنايا الا درتو فيرغول ولا التلاميذ داروا فيرغول غتعطي اون ايرور ماشي في لابليكاسيون في اب انفنتور غتبان واحد لا بتيت فونيتر فيها اون ايرور دونك هنا المشكل هي في لو بوين دونك لا فيرغول او لا نوتاسيون ديسيمال il faut respecter le système américain, donc c'est une société MIT, c'est américain, donc خدامين بلا notation américaine. Donc هنا إلا درت convertir تعطيني لو مونطون وإلا خليتو حدا خاوية أو لا خليتهم بجوج خاويين ودرت convertir تعطي هاد لو ميساج. دونك نخليكم تفكروا فيها ما صعيبة شيء وبون كوراج.